يا هلا ومرحبا فيكم متابعينا في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم البحري الجديد وبحلته الأجدد. طلعت بحر وانا حين اشجعهم على البحر. في هالبرنامج راح تعرفون أكثر وأكثر، لكن قبل لا نبلش بعطيكم نبذة عن هالبرنامج هذا. طلعت بحر يقدم رسالة حق العالم حق الناس، يقدم أكلات شعبية بحرية. اليوم مارين على أخوهم حرية. حي الله بالكويتية. وبكل حلقة بناخذكم معانا برحلة. توب توب يا بحر وينك يا طلعت بحر، توب توب بحر وينك يا طلعت بحر. من نفس المكان هذا بالكويت وبرا الكويت راح تكون بداية طلعاتنا للبحر. طاولة أبوه قال لك عطى الخباز خبزه ولعق نص واليمع طلعت بحر والساعة هنتين يجيبهم. يا حي الله ابو حسين. هلا ابو حمود. هلا بالغالي. هلا شلونك؟ هلا بخير. طيب. يسلمك. هذا مال صيد ذاك اليوم. هذا صد ذاك اليوم كفو. اللي ونسنا فيه بطرادك اي وصدنا هالجنعه الزينه. حلو. اليوم دوري عاد بالمطبخ. ايش ناوي؟ انت ايش تبي؟ شنو بخاطرك؟ شنو اكله؟ اول شيء مطبق. هذا المطبق مجهزه لك. عافيه. بعد هالصغيرات ايش تسوي فيهم؟ صغيرات مقلوبه. منك مقلوبه ومني صياديه. يلا. صياديه سمك على قولة اخواننا المصريين. اي صياديه. بس صياديه شنعد. طبعا احنا اليوم عندنا بهارات الشنعد. نجهز بهاراتنا، انا مجهز بهارات هي عباره عن صبغه زعفران، حلو، فلفل اسود، كمون، وشويه بابريكا وملح طبعا حسب يعني ما في خلطه سريه شيء ترخش. لا السري السري عند الغايه. فاحنا الحين راح نعطي شرح حق مشاهدينا عن البهارات وشلون نخلطها وشنو تحتاج بالطبخات. بس توكل. كنا بنسوي مطبق صياديه ومقلوبه جهزنا لها الخضره المقليه. حلو. بديان، يزر، بطاط، يزر، وفي خلطه خاصه كذي احنا نضيفها بعدين. حلو. مع المقلوبه. طبعا قاعد نحضر لها الماي. حلو. نوريكم اياها بعد شوي شنو فيه. هذه بهاراتنا، خلطه ثوم وزنجبيل وبصل مجهزينه مقطعينه. خلينا نتبل. يلا. الحين عقب ما تبهرها كذي ايش ناوي تسوي؟ نقليها قلي. وكل طريقه عاد كل طبخه منهم اللي قلنا عنهم لها طريقه. الصياديه لها طريقه. بالقلوه. مو بالقليه، بالتحضير العيش معاها. اي نعم. المطبق له طريقه والمقلوبه له طريقه. لها طريقه. طبعا المطبق اكله كويتيه معروفه. يسوونها اهلنا قبل اكثر شيء على الهامور صح والسبيطي ويطبقون على الشعم اذا صار عود. وذا كبير مشوي. الناس تروح بعيد عن الجنعده، ليش؟ ما تعرف لها او ما يعرفون طريقتها وشلون يتعاملون معها. يمكن عدم اسماء شطحيه يعني ولون لحمها شوي يكون غامج مرات فالناس توخر عنها. احنا اليوم بنوري الناس شنو الجنعده؟ اي نعم. فان شاء الله الحين بنكمل قلي ونرجع لكم مره ثانيه واحنا نحضر عيش المطبق والصياديه والمقلوبه. رجعنا لكم مره ثانيه. خلصنا قلاي الشنعد، باقي اخذها شويه هذين نخلصهم وبعدين ننتقل معاكم الى عيش المشخول نسويه عشان المقلوبه ومع عيش الصياديه والمطبق. كل ما اعطيتها نار قويه تمتغط الحبه. شوف شلون عطوها نار تمتغط الحبه تصير اطول تاخذ راحتها وتعطيكم هم نكهه بالطبق. شلون تعرفون هذا استوت؟ ضغطه صغيره كذي مستويه. بعطيها بعد ثواني وخالصه.
الحين بنحط خضره. الخضره حق السمك. حلو. المطبق السمكه عامه تحب الخضره، كثر لها خضره تصير مع كمون، شويه هيل، دارسين خفيف كلش، وكركم نص قفشه يعني. ترجعوا للحماس، نحمس مره ثانيه. طبعا في انا ماي منقعه راح اجيب لكم الحين. هذا الماي حاط فيه لومس حاري، حاط فيه لومس حاري، وحاط فيه دارسين، شويه بهارات حق المطبق. طبعا المقلوبه جهزنا لها بطاط، يزر، بيديان، وشرايح بصل بنحمسها تحتها. وعندي خلطه انا خاصه نسويها حق في مطعمنا حق انتيا المقلوبه بالطريقه هذه. نشيل عنا العواد، بنحط المشخول نصها بالقاعه هني حق المقلوبه، وبنحط صفيرات فوق بسيطه كذي من فناتقنا. حلو. ها، ونكمل باقي طبخاتنا اليوم. بسم الله. شوية ماي ورد وزعفران، شيء بسيط. تعطيك طعم جديد حق المقلوبة هذه. هذا شيء جديد. نعم. ماينا تقريبا جهز. الحين بنكب عيشنا، ان شاء الله يكون ماي قياس، يمكن يحتاج ماي شوي. طبعا نفورق العيش ليش؟ علشان نعرف قياس ماينا صحيح ولا مو صحيح. ما يضره العيش، التقلب كذي هو اللي يكسر العيش. انا افورق مفورق ما يضره، او اني حتى لو اسوي له هذه بالطريقه هذه هم ما يتكسر العيش. العيش يتكسر رايح بالصوره هذه السريعه، لين على قولة الاولين ندش العيش بيوته، بعدين ننزل الكنعد الكبار فوقه. رجعنا لكم، بنحط الكنعد داخل. ها حبيبي برز. اي ذهب شغلنا وبرز. نصف الكنعد داخل. عافيه. شوف حبة العيش. اي ما شاء الله. نوريك اياها بالنشاب ان شاء الله. يلا توكل على الله. ونحط القصدير ونقصر على النار. تفضل. وذيك الساعة عقب نص ساعة ان شاء الله يتسكر عيشنا وتجهز طبختنا. نطبق الكنعد والمقلوبة ونوريكم اياهم وقت النشاب ان شاء الله. اليوم كنا معاكم 3 طبخات بحرية من نوع سمكة واحدة اللي هي الكنعد، مقلوبة الكنعد، مطبق الكنعد، صيادية الكنعد. ابو حسين هلا يبا. جرب عطني رايك ولا الاقي مكان؟ بسم الله. تبي تاخذ الكنعده؟ لا خل كنعده ثاني. لا تاخذ منها. ما شاء الله. بالك من الكوكب. لا عادي هذه زينه. بسم الله.
ناهق. هذه المقلوبه. هذه المقلوبه. شوف لو مطبق بعد لازم فر الراس كذي ابو حمود متوهق. لازم تذوق. لازم تعرف وين تروح وقت شنو النشاب. عاشت ايدك. عاشت ايدك. كنا يابك المطبق اكثر. دوه. ذوق الصياديه عندنا. وهقتنا. وهقتنا يا ابو حمود. ايش ناكل شو نخلي الحين؟ هذا كله حلالكم. الله يطول لي عمرك. وكله حلالك. الله يرضى عليك. وديتنا بعد عمرك. ونسنا والله. واحنا قلنا نردها لك بالمطبخ. طيب حبيبي. وردناها لك انا بالمطبخ. قلت لك كل ما ارد البحر بيك هني. حياك الله. بعد قلبي. بس المره يجيب لي شنو؟ شنو؟ سكن. ابشر. كفو. ما ابي عود ابي 8 كيلو. صار. حق شنو؟ نسوي منه ميدم. حلو. ونسوي منه مطبق ومرقه. كنا معاكم اليوم في برنامج طلعت بحر، برنامج حلو استضافونا فيه، كان مميز. صدنا فيه بالبحر مع اخونا الناخذ الكبير علي شموم. يا ابو حمود. ودانا ونسنا. احنا صدنا بالبحر انت صدنا كلنا. جينا هني كملنا برنامجنا في المطبخ. قدمنا 3 انواع طبخ مثل ما شفتوا، صياديه الكنعد، مطبق الكنعد، مقلوبه الكنعد، على ايد اخوكم ابو محمد. تشرفت اليوم فيكم متابعتكم لي، وان شاء الله اشوفكم في مرات جايه في برنامج ثاني يمكن بس مع نفس الشباب. مشكورين ما قصرتوا. حياكم الله. يا هلا ويا مرحبا فيكم. ان شاء الله اليوم راح تستمتعون ويانا في طلعه حلوه مع البراعم. طبعا راح تكون جيجينج، وان شاء الله راح تنال على اعجابكم. ترقبوا بعد قليل ان شاء الله. مساكم الله بالخير. اليوم ان شاء الله طلعتنا الصبابيح، وان شاء الله نتوفق ونستانس نستمتع بالطلعه، نونس العيال اهم شيء، والله يوفقنا ان شاء الله كل خير. اليوم ان شاء الله طلعتنا بتكون مع نواخذه، ولكن نواخذه نقول عندهم المعلومه، عندهم المكان الزين، عندهم الخبره الكافيه بانهم حتى يعرفون يمكن الاماكن بالنسبه للمحادق الزينه. لكن طلعتنا راح تكون ويا النوخذه سيد ماجد الرضوي وعيالهم. هذا اللي دائما احنا نشجع عليه، نقول له تطلع بحر علم عيالك على شيء انت تحبه وانت تعلمته، وورثهم هذا نقول هذه الهوايه، هوايه الصيد. هذا الشيء اللي احنا تعلمناه من ابائنا واجدادنا تعلموه، ولكن نقول اليوم ان احنا نشجعهم ناخذهم ويانا البحر، حتى لو نشوف احنا الجو زين، واليوم الجو زين ومناسب حق الطلعه. لذلك راح نروح المحادق القريبه، الركسه الشماليه، راح نروح البويه، راح نروح الدردور، بنجرب طبعا مبين الشيمه، النويبي، الشعم. الله يوفقنا. ما راح اطول عليكم بالطلعه، الشباب ناطرين بالطراد. حياكم الله. صباحكم الله بخير. اليوم طلعتنا ان شاء الله صباحيه، رايحين الدردور راس السالميه. ان شاء الله نجاب الشيمه، نطلع لكم اكل الحشيم ونوريكم ان شاء الله. السلام عليكم، اسمي السيد حيدر، طالعين من سنه 18 رايحين الدردور. اول طلعه ايوه الله يرحم والديك. استراحة محارب، تونا واصلين بنتريق ونعين من الله خير على ما شويه يخف الهواء ونروح بعد نمارس هوايتنا ان شاء الله.
ونشوفكم ان شاء الله بعد شوي. ان شاء الله يخفونهم ان شاء الله. مثل ما رتبنا لكم طلعتنا اليوم، طبعا الجو حلو مناسب، لكن شويه الحين هواء. انا اول محدق عندنا راح يكون في الدردور، بنجرب اليوم. طلعتنا ان شاء الله بتكون كلها جق، ويانا طبعا عيال النواخذه، بنجرب وياهم هالطريقه هذه ونشوف شنو تعلموا من ابهاتهم ابو حسن وابو عبد الله. لكن قبل لا نبلش وننزل سنانيرنا وجقاتنا كلها شوي انتظره. عاد هني ناخذ ابو عبد الله يدوره بيضبطنا بكرك. ايش قاعد تسوي عبد الله؟ كرك هني عنده عاد ابو عبد الله قاعد يضبطنا. قواك الله. الله يقويك يبا، الله يقويك. وعندنا ابو حسن قلنا هني بنيي شوي انت ريق، ونشرب او نجهز الكرك، وبعدها ندش نجرب زقاتنا ان شاء الله باذن الله. نشوف ابو حسن عاد اذا بيقول شيء عنده عاد هو ناخذه اليوم. انا مسلم الرايه. انا اليوم نبي سكر زياده. لكن تحركنا سحبنا جقاتنا، الحين قاعدين نمشي على البلاد. ابو عبد الله يفضل، او مثلا الحداقه اللي يدورون الشيمه بالدردوره في الاماكن يفضلون انه مثلا يبحثون عنها بالبلاد ويشوفون مكانها ويروحون على طول عليه بعد الكلام. طبعا في سمكه تبين بالبلاد، في سمكه ما تبين على حسب الشنعده، السكن، الدويلمي، الضلع. السمكه العوده تبين على البلاد، السمكه الصغيره ما تبين. فيفضل انه على حسب السمكه اللي انت تبيها. النويبيه طبعا موجوده بالاطياب، الشيمه لا، في احجام صغيره في احجام كبيره، مرات نشوفها على البلاد. الاحجام الكبيره رسمي تصيدها بالبلاد، حالها حال الشنعد، حالها حال الضلع، الدويلميه، السكن. السمكه العوده يعني يصيدها البلاد. حلو ممتاز ما شاء الله. قاعدين نشوف زحمه شوفوا الدردور شلون زحمه الحداقه. ها ابو حسن لعب الحداقه يتواجدون، خاصه لما سمعوا ان الشيمه بينت من فتره، من مده تقريبا شهر شهرين، فنشوف تواجد الحداقه في هالمكان بشكل كبير. والكل قاعد يدورها، يعني حتى شوي النويبيه صرفوا النظر عنها تقريبا. نعم. يعني يطلع لها انها هي موجوده، تحصلها بالرقصه، تحصلها بالدفان، تحصلها بكل مكان مبينه، ولكن اللي قاصدينه اغلب الحداقه الشيمه. نعم، لان هي فتره وتمشي. النويبيه موجوده، راح تاخذ الاشهر الجايه كلها. طبعا نكمل على شغل اخونا ابو عبد الله، ما قصر. لازم الكل ينتبه ان كل جهاز يختلف عن الثاني، والقراءات مو نفس الشيء. طبعا ابو عبد الله ما شاء الله بما انه ممارس هذه الاماكن فعارف، حتى من يشوفها على حسب التكنيك اللي هو شنو جره المايه وسرعتها يبين وياه. والرجل يستخدم حتى باراشوت احيانا، تمام، في معادله جره المايه اساس الجقات تاخذ اريحيه في النزله. عدل ابو عبد الله طبعا من يشوفها، لان اول مره قط شنو حصل وياه؟ حصل وياه كانت جره سريعه، شنو راح يسوي؟ هذه الجره تعتمد حتى مع دفعه المايه كانت شمال او جنوب. عدل ابو عبد الله؟ بالنهايه شنو راح يصير؟ الحين عادلها اول مره، المره الثانيه راح شويه يقدم على اساس على ما توصل الجقات على نفس مستوى وجود السمك اللي موجود، فهني يبتدي بالفتره الثانيه تصير افضل حق نزله الجق. ممتاز اكيد. هذه جقاتنا جهزناها، شلنا طبعا اللي تحت، خلينا السيست اللي فوق، وهذا عشان المكان يبين عندنا في يلا شباب يلا. الحين بننزل عليها وان شاء الله الله يوفقنا. طالكم طيب عاد استانسون ويانا بالصيف ان شاء الله. يلا بسم الله وصلنا المكان المطلوب. الحين نجهز السنار ونحط جقاتنا ونسمي وننزل ان شاء الله، يجيب الله خير. يعطيكم العافيه. طبعا الحين احنا وصلنا الدرب، المايه واضح انها جاره، واحنا الحين في الحمل. التربل اللي تحت او السنجل اللي تحت هذا ينشال نلغيه. كل ما صار الجق شويه اطول
لان في اماكن غزيره كل ما صار اطول في هذه الاماكن يصير افضل. ناخذ الطول شويه ويا ليت الاسيستات تكون شويه زياده عن النص، اساس نزل لا تحوش الصخور ويشير عليك. طبعا تختار انت حتى وزن الجيج، احيانا حتى في الاوزان الحيز مال الجيج يلعب دور في الجره. فان شاء الله الحين راح نبلش وياكم وتشوفون شلون طريقه الاسيستات اللي راح نختارها وننزلها باذن الله، والتوفيق من رب العالمين. طبعا من البدايه السمكه مهما كان تحذر منها، الجق بروحها خطير، فانت لما تبتدي تبرز لازم تمسكها قبضه باحكام او تمسك اي ادوات ثانيه وتبطلها وانت مرتاح. طبعا في جزات خاصه مثل الربل اللي هي لما تدش فيها الاسيستات تطلع بسهوله من غير لا تدش بالخيوط العاديه الجزات العاديه. ممتاز. وهذا اول الخير. يا سلام عدل على جك الخير. حبيبي حاضرين نقول بعد الخير بقبال. وهذا احنا قاعدين نلف على الشيمه. هذا الجك الطيب اللي بين ويانا صادني وصاد الشيمه. هذا هو 60 جرام لون الوردي. طبعا الالوان هذه جدا ممتازه، في من الاسود بالذهبي الوردي الريمبو. هذا اللي دارج اكثر شيء الحين يعني صياد. عدل وابو حسن كل الالوان لهم وقت معين، اهم شيء انت تلعب في الجره مالت المايه الغزر الوزن. طبعا كل جيج له قصه معينه اساس نزوله يكون افضل وسبحته تكون افضل. انت هذا التكنيك مالك انت تختاره، انت على حسب مايتك تنزل. يعني هذا اوكي الحين اشتغل، من تخف المايه تخف جرتها تتغير، الوزن يتغير والقصه تتغير. بالنهايه كلهم يصيدون، لكن انت تحاول تبحث عن شنو اللي تشوفه مناسب في المايه نفسها. الوان المايه تختلف من مكان الى مكان. الحين لو تنتبه هني لون المايه يختلف، يحتاج الوان شويه. السلفر لا يطلع من الموضوع، امورك بخير دام انت جاي حق شيء. في شيء ابو عبد الله هني؟ الحين انا قمت اردع الخيط عشان احطه على الجك. طبعا بالنهايه هني هو ردع بالطريقه اللي يشوفها هو هي مناسبه له. في ناس تحط سناب على اساس تبدل سريع، وفي ناس ما تحط السناب. احيانا مع حركه الجيج يمسك كذي، فيكون ما له اي وظيفه، يكون خرابه اكثر. في طريقه سنابات صغيره، لكن السنابات هذه الصغيره شو تسوي احيانا اذا ضربت سمكه عوده وصار لوك عليها السناب يفتح. فعساس كذي هو يحب دائما يخلي الخيط دايركت في الجيج، يشوف سبحه الجيج تكون افضل مع الخيط دايركت من غير سناب. وبالنهايه هي كلها قناعات، كل شخص له طريقته، وكلهم ان شاء الله فيهم الخير والبركه ويصيبون على راحتك. تمام. شنو خذانا الصغير؟ لا تعطي مجال حق الخير. عافيه عليك، عافيه سيد، على راحتك. شوفه شنو صايد نغاقه، لان انت جبتها تحت. ارفع عادي، ارفع. في طريقه ودنا نوضحها. السمكه رفعها بالقصبه ما يمنع لان حجمها صغير، لكن اذا صارت حجمها عود تسبل اليزه. في ناس احيانا تنتبه حق ضربه الجيج وين المكان. في اماكن تكون على الطرف هذه فيها تسبب خطوره حق اي شخص يكون موجود. الجيج مثل ما انتم عارفين خطر،
في اسيستات، في تربلات. احيانا لما يصير طرف مع الضغط مع كيرف السناره وهو رافع تفلت السمكه، فشنو يصير وياك؟ يصير وياك الجق يرجع عايدي لك، يرجع عايدي يضربك باي مكان، فتنشب الميادين، طلعتك كلها تخرب. اهم شيء هذه الامور، هذه من اساسيات الحداق ومن اساسيات طبعا الشغلات المهمه تكون. فنتمنى اخذ الحيطه والحذر في هذه الامور، خاصه انت تتعامل مع مجموعه ميادين، ونتمنى السلامه للجميع. لا يستغني عن مكيدته الخضراء. على راحتك. يا سلام عليك يا ابو الخبر، ما شاء الله. ها سيد، شو تسوي الحين؟ هذه شنو؟ شنو تعلمت؟ شنو تعلمت؟ كفو عليك كفو عليك يا خضر. بس عاد الحلو وين بتردها؟ إذا يكبر تصير أكبر. تعلم الولد الثقافة البحرية. انت تو قاعد تتكلم عن هذا اللي عند نعم. عند شو اسمه؟ الاسماك اللي تردها هذه اسماك تكبر صح؟ ايش كبرها نصيدها احنا سيد؟ عودة؟ يعني هذه على اساس ان ناخذ العود نرجع هذه، عدل؟ يلا. ما شاء الله يا ابو حمود. شو تسوي؟ هذه شنو؟ انك صاحب جقي سيد. روح. يلا طلع طلع. اش اش اش. نعم في مس. كفو يا سيد. كفو يا سيد. عندي بعد عندك. يلا يلا هناك. يلا افتح سيد. اسحب. يلا يلا وياه قربها يلا اثنينهم يلا. لا اصبر. ايوه تمام، اثنين في آن واحد. ما شاء الله. واهداء للنواخذ. هذه الثانية شيم حلالي بين علينا ما شاء الله، قاعدين ندور عليه من مكان لمكان، توفقنا فيه. احجام حلوة طيبة. شو نقول سيد؟ ها؟ نقول تابعونا في بعد خير ان شاء الله من الله، وخلكم ويانا وان شاء الله بتستمتعون. طبعا الحين عندنا اشار نحاول ما مشى ويانا، ففي طريقه انك تستخدمها عشان لا تعور سنارتك اللي هي تقضب الماكينه كذي وتطقها. بالنهايه عشان لا تعور قصبتك، وفي قصبه عن قصبه تختلف كقوه. بالنهايه طلع ويانا الجق في هالطريقه، لا عورنا القصبه، امورنا في السليم. هذا هو الجق طلع، وهم شايلين الاسيستات عفوا التربلات اللي تحت والسنجل، ولكن هم شعر ساعات لما يطيح مع حركه المايه ياخذ له زاويه، يشيرون الاسيستات في اي صخره. حواكم الله نواخذ، الله يعطيكم الف عافيه على هالطلعه الحلوه، رتبنا لها ترتيب حلو والحمد لله، اللهم لك الحمد. توفقنا، الله وفقنا بهالصيد، هذا صيد لا باس فيه، لكن طلعنا حق الشيمه وحصلنا الشيمه الله رزقنا فيها. شو تقول يا ابو حسن؟ اول شيء الحمد لله رب العالمين، ارزاق من رب كريم. طبعا سعينا لغرض معين الحمد لله، لو كان الصيد قليل رحنا للغايه المطلوبه. وبعدين اهم شيء انتم استمتعتوا واستفدتوا، ويعطيكم العافيه. ابو عبد الله والله شرفتونا بهالطلة الحلوة، طلعت البحر والحمد لله توفقنا. سعينا على قولة السيد بهالشيمات والحمد لله توفقنا فيهم، وان شاء الله الولايات افضل. ان شاء الله باذن الله. طلعنا ويا نواخذه ويا عيالهم، وعيالهم صادوا وهم نواخذه على ابهاتهم، الله يحفظهم ان شاء الله ويخليهم. نشوفكم على خير ان شاء الله في حلقاتنا الجايه. فما الله.